سلام عليكم. واحدة من الأعمال المستحبة الأكيدة صلاة الجماعة. جيت والله جاب، ما تقول لي هاي الصلاة شلون يصلوها؟ صلاة بسيطة وبسرعة تتعلمها. يا بسيطة يا معود، لا سمي وشوف، لا ساعة شغل ولا واحد يعرفها. تحياتنا الساعة شقلمبة. أقول لك يابا أول تالي تسأل. ليش ما أسأل؟ شايفني أنا مو ابليس ضلوع. وبعدين يقول لك المسائل الابتدائية اللي تتعلق بحياتك واجب تتعلمها، صح لو لا؟ إي صحيح. زين، صلاة الجماعة مو ثوابها كارثي؟ كارثي شنو؟ يعني هواي. إيه هواي، وأكو روايات تثبت هذا الشيء. طيني فد رواية. ها، عندك رواية عن النبي صلى الله عليه وآله نفهم منها: من مشى إلى مسجد يطلب فيه صلاة الجماعة كان له بكل خطوة يخطوها 70,000 حسنة. حلو، هسه اريدك تغرد لي هاي الصلاة شلون يصلون، بس استعجل لك احمل والديك. أقول لك أنت ذا كل فترة يصير عندك بعض الأسئلة الشرعية أو حتى العقائدية، أخذ رقم مكتب المرجع اللي تقلده أو واحد من العلماء، حتى وقت اللي يصير عندك في السؤال اسأله مباشرة ويجاوبك. اي والله خوش فكرة. قبل ما نبدأ بالصلاة ذكروا مجموعة من الشروط لازم تكون عند إمام الجماعة، منها أنه يكون بالغ عاقل مؤمن بالأئمة الاثني عشر، أنه ما يعصي رب العالمين ولازم قراءته صحيحة ولادته شرعية، ويكون ذكر في حال أنه المصلين بهم ذكور. والله سالفة قراءته صحيح ممكن واحد يستمع له ويعرف، بس ما يعصي الله هاي شلون؟ شوف، إذا واحد بالغ وترك شيء واجب عليه أو عمل شيء محرم وما كان عنده فد عذر شرعي، هنا راح تسقط عدالته. لكن في حال أنه استغفر ربه وتاب وندم على المعصية سواها، فهنا ترجع عدالته وممكن نصلي وراء جماعة. زين، إذا أنا حسب ما معاشرة ما شفت منه الزايحة، هنا أقدر أصلي وراه لو لازم أدور أخاف عده منا؟ ما دام حسن الظاهر تقدر تصلي وراه. فالسؤال يرحم والديك، إذا إمام الجماعة بعيد وأسمع صوته يصير أصلي جماعة وياه؟ إذا أكو اتصال وياه بالصفوف مال الصلاة يصير، بس إذا تسمع صوته وما أكو اتصال ما يصير تصلي جماعة. إذا ردت صلي مفرد وحدك. زين، السفرة طيحت ويا الجماعة وأريد أصلي، إيش راح أسوي هنا؟ أول شيء أنه تنوي راح تصلي مأموم. من يكبر الإمام ويدخل بالصلاة تكبر بعده. من يبدي الإمام بقراءة سورة الفاتحة والسورة اللي بعدها أنت ما تقرأ، لأن هو يتحمل قراءتها عنك. من يركع الإمام تركع بعده، من يسجد تسجد بعده، وتبقى أفعالك بعد أفعاله مباشرة إلى أن ينهي الصلاة. خلاصة السالفة صلاة الجماعة مثل الصلاة اليومية، لكن بها أولا النية، ثانيا سورة الفاتحة والسورة اللي بعدها ما تقراها، وتجيب أفعال الصلاة الباقية كلها بعد إمام الجماعة مباشرة. نسأل من الله أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح. حاولوا تشاركون الفيديو عسى أنه يفيد آخرين. نشوفكم بخير وفي مان الله.